السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعزي العالم الإسلامي بمصاب الإمام علي عليه السلام، عظم الله أجركم وأجورنا إن شاء الله. اليوم شرحنا كيفية تأكيد حسابك في هوية لمنعه من إغلاق حسابك. رابط الرابط اللي راح تأكد به حسابك تحت الفيديو. هذا الرابط تدخل عليه، تكون انت مسجل دخولك بالفيس حتى من تريد تأكد حسابك انت مسجل دخولك حتى ما يطلع. تدخل اسمك، هويتك الأصلية اللي راح تروح لابو المكتب، تقول له سوي لي الصورة، يصور لك اياها وجه وقفة، يعني حتى من تبعتها لهم راح يستقبلوها إدارة الفيسبوك وراح افهم انه احصل على المساعدة وارسال. خلال دقائق، دقيقتين او ثلاثة، راح يجيك اشعار على الفيسبوك يعني تاكد حسابك بهوية وراح تنغلق القضية، بحيث من يغلقون حسابك ادارة الفيسبوك راح تبعث لهم الهوية اللي خليتها، وان شاء الله يرجع حسابك كما هو خلال ساعات. ثانيا، كيفية استرجاع حسابك. يطلب هوية، راح اخليكم كذاك نفس الرابط بس يختلف، فقط تملي معلوماتك، اسمك، ايميلك اللي بالفيس، وترفع الهوية كذلك نفس هوية كيفية تأكيد حسابك، يعني كذلك يصورك اياها وترفع لهم اياه. خلال يومين ان شاء الله او اكثر راح يرجعوا لك حسابك، نفس معلومات الهوية اللي رفعتها لهم. يا ريت الكل استفاد من شرحي. اريد منكم تفاعلكم، لايك واشتراك بالفيديو، شوية حركوا نفسكم لان ماكو اي تفاعل. كان معكم اخوكم المايسترو ايمن الفتلاوي، تحياتي.